الحمد لوليه والصلاة على نبيه، أما بعد. ومن ميزات أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه اختاره رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة أن الصديق يؤم بالناس، كما ورد في الأحاديث الصحيحة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت إحدى من زوجاته: يا رسول الله، إن أبا بكر رجل نسيف، إن أبا بكر رجل رقيق القلب، رجل بكاء، لا يستطيع أن يقف مكانك، لا يستطيع أن ينظر مكان صلاتك خالية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مرارا: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فلا يأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر. فلذا كأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أنا غائب، إذا أنا لست موجود عندكم، فترجعون وتذهبون إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. فاختار رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة في حياته. هذه إشارة لطيفة أن أبا بكر خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد وفاته، كما قال عمر رضي الله تعالى عنه: كيف لا نرضى أبا بكر لدنيانا والنبي صلى الله عليه وسلم رضيه لديننا. ونرى في كتب الأحاديث إشارات بديعة، إشارات لطيفة لخلافة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، كما أخرجه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أن امرأة أتت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأمرها أن ترجع إليه. قالت: أرأيت إن جئت ولم أجدك؟ أرأيت إن جئت ولم أجدك، كأنها تقول الموت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن لم تجديني فأتي أبا بكر، فإن لم تجديني فأتي أبا بكر. هذه إشارة أن خليفة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. سأل محمد بن الحنفية عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، قال: يا أبي، من خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال علي: أبو بكر الصديق. قال: ثم من؟ قال: ثم عمر. قال: ثم من؟ يمكن أن يقول علي رضي الله تعالى عنه يذكر اسم غيره مباشرة. قال محمد بن الحنفية: ثم أنت يا أبي؟ قال علي رضي الله تعالى عنه: أنا رجل من المسلمين. فثبت من هذه الدلائل، هذه الأدلة، أن الصديق رضي الله تعالى عنه له مكانة عظيمة، منزلة مرموقة في الشريعة الإسلامية وبين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أجمع جل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على خلافته بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذلك من ميزاته أنه دفن بجوار رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونائم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا الآن. سبحان الله، ما أحسن. قال الشاعر: يا خير من دفنت في التراب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. وصاحباك لا أنساهما أبدا، وصاحباك
أي أبو بكر وعمر لا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم، أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما ذلت القدم. نسأل الله تعالى أن يلحقنا بهؤلاء الصالحين، نسأل الله تعالى أن يوفقنا كل ما يرضى.